السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ حالتي النهارده تركيب زي ما انتوا شايفين كده. هنركب على الضرس التالت والرابع والخامس، وهو من القناين للفايف. الفايف كان معمول له اندو اللي هو حشو عصب. فاحنا اقترحنا على المريض بما انه خالع الضرس اللي جنبه بقاله سنين، فقلت احنا ممكن ان احنا نركب بريدج، ان هو نعوض السن المخلوع، وفي نفس الوقت هيبقى الشكل العام كويس جدا. فاحنا هنا برضو في الجنب التاني يونت برضو ركبناه. فقلنا ناخد كده ندخل المقاس نشوفه مظبوط معانا ولا لا، وبفضل الله كان دقة في اللون ودقة في التفاصيل كمان ما شاء الله. فنبدأ نشيله بقى عشان نبدأ نلزقه زي ما انتوا شايفين كده. المهم هنرجع للجنب التاني. فما شاء الله بعد لما ثبتنا التركيبة اتلزقت كده خلاص. ما شاء الله دقة في اللون والتفاصيل وحاجة محترمة يعني. يسلم ايد المعمل. الناحية التانية برضو هنبدأ نلزق اليونت. هوت بس الفيديو ملحقناش نصوره بعد اللزق خالص، بعد ما شلنا الزيادات اللزق. يلا قولوا لي رأيكم في الفيديو، ولو في اي سؤال او اي استفسار ممكن تسيبوا كومنت.